السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبيباتي طالبات الصف التاسع مدرسة المجتمع الخاصة للبنات. برحب بكم مرة تانية في درس جديد من دروس مادة العلوم، ومعكم معلمكم ولاء محمد. عزيزتي الطالبة، على قيمتنا لهذا الشهر وهذا الأسبوع. قيمة الشهر بعنوان الابتكار، فتعودي دائما أن تسلكي سلوك المبتكرين في كل أقوالك وأفعالك. أما قيمة الأسبوع فهي بعنوان الإيثار. الإيثار خلق المؤمن الحق. إن الإيثار قال عنه سبحانه وتعالى في كتابه العزيز حين وصف الأنصار: ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. فاحرصي دائما على أن تتحلي بهذا الخلق العظيم لتوصفي بالإيمان والإسلام الحق. أهداف درسنا لليوم: سوف نتعرف في درسنا لليوم على مفهوم الصدى، ونعرف بعض التطبيقات المهمة التي يستخدم فيها الصدى في حياتنا اليومية. فهيا معا نبدأ درسنا لليوم. أود أن أسألك لنتذكر معا ما درسناه سابقا. ما نوع الموجات الصوتية؟ وهل يمكنها أن تنتقل في الفراغ؟ فكري ثم أجيبي. نعم، إنها موجات ميكانيكية طولية تتكون من تضاغطات وتخلخلات. أحسنتِ. أجيبي على السؤال الثاني: هل تنتقل في الفراغ؟ لا، الصوت لا ينتقل في الفراغ أبدا، إنه يحتاج إلى وسط مادي لينتقل، سواء كان وسط صلب أم سائل أم غاز. ما المقصود بالصدى؟ نعم، إنه تكرار سماع الصوت بعد ارتداده عن سطح عاكس. هل جربت يوما الذهاب إلى فلاجيو مول؟ هناك منطقة إذا قمت فيها بتكرار صوتك سوف تسمعيه مرة أخرى. إنه هذا ما نقصد به الصدى، أي تكرار سماع صوتنا عند ارتداده عن سطح عاكس. هل ذهبت يوما إلى الصحراء لتتسلقي جبل؟ أو وضعت رأسك على قمة بئر وقمت بإصدار صوت؟ ماذا سمعت؟ لقد تكرر صوتك مرة أخرى. إن هذا ما نسميه بصدى الصوت، أي يحدث تكرار للصوت عندما يرتطم بسطح عاكس ثم يرتد عنه. لنستكمل معا. لكي تحدث ظاهرة صدى الصوت لا بد من وجود شروط لذلك. أولا، لا بد من وجود سطح عاكس ليرتطم به الصوت ثم يرتد عنه، وهذا السطح لا بد أن يكون كبيرا ومتسعا مثل حائط أو جبل أو سطح الماء. وأيضا هناك شرط آخر، وهو ألا تقل المسافة بين مصدر الصوت والسطح العاكس عن 17 متر. لماذا؟ لأن الإنسان يحتاج إلى زمن لا يقل عن 0.1 ثانية لزوال أثر الصوت الأول، أي أن الصوت يقطع المسافة مرتين ذهابا ثم يرتد إيابا. وسوف يتضح لنا هذا في الصورة القادمة. ركزي جيدا في هذه الصورة. هذا هو سطح عاكس كبير ومتسع أمامك باللون الأزرق، وهذه السماعة تشير إلى مصدر الصوت. يذهب الصوت في اتجاه السطح العاكس، يصطدم بالسطح العاكس ثم يرتد مرة أخرى،
وهكذا يتكرر الصوت، كما ترين تداخل موجات الصوت ذهابا وإيابا. ولذلك فإن هذا المصدر يقع على مسافة تسمى d من السطح العاكس. يقطع الصوت هذه المسافة مرتين، مرة أثناء ذهابه إلى السطح العاكس، والمرة الأخرى أثناء ارتداده من السطح العاكس. لنتعرف الآن على أهم التطبيقات المستخدمة على صدى الصوت. رقم 1 من التطبيقات المهمة إنه يمكننا من حساب سرعة الصوت في الهواء، وأيضا يمكننا من تقدير عمق البحار وبعد الأسماك في الماء. كما يمكن بعض الحيوانات من تحديد مواقع فرائسها واتجاهاتها، وأيضا يستخدم لتحديد عيوب لحام المعادن والمسبوكات، ويستخدم في الأشعة في الاستخدامات، وهي تعد من الاستخدامات الطبية. لنعرف معا هذه التطبيقات بالتفصيل. كيف يستخدم صدى الصوت لتحديد سرعته؟ لنتعرف على هذا المثال المذكور أمامنا. في المثال يقول: أصدر شخص صوتا بالقرب من تل، سمع صدى الصوت بعد 4 ثوان، وإذا كان بعد الشخص عن التلة 640 متر، احسبي سرعة الصوت في الهواء. بمعنى هناك شخص فوق تل يصدر صوته فيسمع صداه بعد 4 ثوان. عندما قيست مسافة بعد الشخص عن التلة وجدناها 640 مترا. لنحسب سرعة الصوت. جميعنا يعلم أن الصوت يصطدم بالتلة فيعود نفس المسافة التي مشاها سابقا، وعند حساب الزمن تبين أنه 4 ثوان. لنحسب سرعة الصوت في الهواء سنقوم باستخدام هذا القانون: V السرعة تساوي 2D على T، حيث D هي المسافة أو بعد الشخص عن التلة. فسوف نقوم بحساب السرعة عن طريق ضرب المسافة في 2 ثم تقسيمها على الزمن المستغرق، وهذا هو الحل. إن السرعة تساوي 2 ضرب 640، هي مسافة بعد الشخص عن التلة، وقلنا أن الصوت قطعها مرتين، ثم قسمناها على التايم أو الوقت، فكان الناتج 320 متر على الثانية. أحسنت يا عزيزتي الطالبة، احفظي القانون جيدا لنقوم بالتطبيق عليه. لقد عرفنا أن أهم التطبيقات المستخدمة ويستخدم فيها صدى الصوت هي تحديد عمق البحار والمياه. إن السفينة الكبيرة أمامنا تقوم بتثبيت جهاز أسفلها يسمى جهاز استقبال الموجات المنعكسة، وفي هذه السفينة يوجد جهاز لإصدار موجات صوتية عالية. تصدر الموجات الصوت بتردد عال، فيصطدم الصوت بالقاع أو بالأجسام الموجودة في الماء ويرتد، ويتم استقباله بواسطة جهاز الاستقبال، وعن طريقه يمكن تحديد مواقع الجبال الجليدية أو أسراب الأسماك الموجودة في قاع البحار. تستخدم سفن الصيد هذه الظاهرة
لتحديد مواقع تجمع الأسماك حتى يتم اصطيادها. يبقى إذن يوضع جهاز إصدار موجات يصدر الموجات إلى القاع، ثم ينعكس الصوت أو يحدث صدى الصوت فيتم التقاطه بجهاز الاستقبال، ويتم تحديد المواقع التي ارتطم بها الصوت ليحدث الصدى. من أهم الاستخدامات أيضا الكشف عن عيوب لحام المعادن. كيف؟ هناك أنابيب معدنية تستخدم لنقل النفط والغاز الطبيعي، وتستخدم في المفاعلات النووية، ولكن إذا كان هناك ثقب أو عيب أثناء عمل تلك الأنابيب فإنها سوف تؤدي إلى حدوث كوارث خطيرة، ولذلك يتم تحديد هذه العيوب عن طريق تعريضها لجهاز يصدر موجات صوتية عالية التردد، ثم يتم قياس شدة الموجات المنعكسة، أي يتم قياس صدى الصوت الصادر. وعند دراسة شدة الموجات المنعكسة فإننا سوف نجد اختلاف في شدة الموجات المنعكسة، مما يعني احتواء تلك الأنابيب على فقاعات هوائية، بمعنى أن لحامها ليس جيدا ويوجد فيها عيوب ومناطق بها فراغات وثقوب، ولذلك يتم إصلاحها. تستخدم أيضا ظاهرة الصوت من قبل الحيوانات لتحديد اتجاه فرائسها والحواجز التي تقابلها في طريقها، مثل الخفاش والدلافين، فإنها تصدر الأصوات ثم تنتظر لسماع صدى الصوت، وعن طريق ذلك تحدد اتجاهها واتجاه الفرائس حتى تتمكن من اصطيادها. ما هذا الذي نراه في الصورة؟ إنه صورة لأشعة موجات صوتية، صورة الجنين تم التقاطها بالموجات فوق الصوتية الذي يستخدم فيها ظاهرة صدى الصوت. عند اختراق الصوت لطبقات الجسم المختلفة فإن جزءا منه ينفذ وجزء آخر سوف ينعكس، ثم يتم تجميع الأشعة المنعكسة والتقاطها ومعالجتها بواسطة جهاز حاسوب لتظهر صورة للجنين وأيضا صورة لأجزاء الجسم الداخلية. مرة أخرى يتم تسليط موجات صوتية على جسم الشخص أو على بطن الأم الحامل، تنتقل هذه الموجات إلى الداخل مخترقة طبقات الجسم من أنسجة وعظام وجلد ودهون، تنفذ بعضها وبعضها الآخر ينعكس. يتم التقاط الموجات المنعكسة بواسطة الحاسوب ومعالجتها وتعديلها، ثم تظهر الصورة كما نرى. نقوم معا بفتح الكتاب المدرسي صفحة 40 حتى نقوم بحل هذا التطبيق على ظاهرة صدى الصوت. ابدأي معي. أصدر شخص بالقرب من جبل صوتا فسمع صداه بعد 8 ثواني، فإذا كان سرعة الصوت في الهواء 340 متر على الثانية، احسب بعد الشخص عن الجبل. هل يمكنك حساب بعد الشخص عن الجبل من هذه المسألة؟ ما هو القانون الذي سوف تقومي باستخدامه؟ فكري. أحسنتِ، إنه قانون V بتساوي 2D على T، أي أن السرعة تساوي ضعف المسافة على الزمن، ولحساب D يبقى 2D بتساوي V في T. إذن سوف نضع الأرقام ونقوم بالحساب، وفي النهاية
قسمة الناتج على 2 ستكون المسافة أو بعد الشخص يساوي 1360 مترا. هذه مسافة بعد الشخص عن الجبل. ركزي جيدا في الحل. احفظي القانون لتقومي بالتطبيق عليه بمفردك. أحسنت عزيزتي الطالبة. والآن قد انتهينا من درسنا لليوم عن صدى الصوت. عرفنا كافة المعلومات المطلوبة وقمنا بحل بعض التطبيقات. أتمنى منك مراجعة الدرس جيدا واستكمال حل الواجبات والتطبيقات. أتركك في أمان الله ورعايته.